إذا نبداو في إكزرسيس 8 اللي هو غنبداو بأول انتيغرال اللي هو الانتيغرال دو 0 à p sur 2 exponentielle x cosinus de x dx. هنا باينة اش غنديرو الانتيغراسيون باغ بارتي دايما البيس. شكون اللي غنسبقو ليكسبونونسيال ولا غنعطيو u هذا غنعطيوه في بريم. إذا شنو هي u exponentielle x fois sinus de x entre 0 et p sur 2 moins l'intégration de 0 à p sur 2 de sinus de x exponentielle x dx. هادي عاوتاني خصنا نديرو لها لانتيغراسيون باغ بارتي اللي غتعطينا هذا هو u هذا هو في بريم. عاوتاني exponentielle x دايره الأصلية ديال السينوس هو موان كوسينوس دو x entre 0 et p sur 2 moins l'intégration de 0 à p sur 2 de moins cosinus de x exponentielle x dx. Moins avec moins c'est plus. دونك هذا نسميوه مثلا i كيساوي هاد الانتيغرال اللي هو هاد i نيت. دونك غنجيو نعوضو هنايا ايغال نعوضو بالاكسبونسيال بي سور دو سينوس بي سور دو موان اكسبونسيال صفر سينوس صفر راه يمشي هو لصفر موان هادشي كامل هاد الموان ديال هادشي كامل موان اكسبونسيال اكس كوسينوس اكس entre 0 et pi sur 2 plus i. دونك تساوي اكسبونسيال بي سور 2 سينوس بي سور 2 هو واحد موان مع الموان هو بلس اكسبونسيال بي سور 2 كوس صفر كوس بي سور 2 باردون موان اكسبونسيال صفر كوس صفر موان اي. هاد اي غادي نحولو للطرف الاخر حيت عندنا هنا اي كتساوي هادشي موان اي بلا المجهول عندنا هو اي بتولي دو اي زائد اي هو دو اي كتساوي اكسبونسيال بي سور 2 بلس كوس بي سور 2 هو صفر عندنا كوس صفر هو واحد بصنا موان زان. دونك اي هو اكسبونسيال بي سور 2 موان زان سور 2. تري بيان. يعني الانتيغراسيون باغ بارتي كنديروها جوج مرات باش نحصلو على اي هنا و اي هنا و كنحولو داك اي للطرف الاخر. اذا نمشيو لانتيغراسيون رقم جوج اللي هو انتيغرال دو 0 à 1 لارك طونجون دو اكس سور 1 بلس اكس او كاري دي اكس. هادي باينة عارفين الديريفي ديال لارك طونجونت هو 1 سور 1 بلس اكس او كاري. خاصنا غير نضربو في جوج ونقسمو على جوج. غنضربو في جوج ونقسمو على جوج جوج لارك طونجونت دو اكس سور 1 بلس اكس او كاري دي اكس. اثنان في اف بريم في اف لابويسونس ان موان زان هادي هي جوج ناقص واحد. دونك هذا هو ان كنقولو اف بويسونس ان بريم هو ان في اف بريم اف لابويسونس ان موان زان هي ان عوضناه بجوج و اف بريم هو 1 سور 1 بلس اكس او كاري دونك 1 دومي لارك طونجونت او كاري دو اكس انتر 0 و 1. غادي نعوضو لارك طونجونت ديال واحد هو بي سور 4 بي سور 4 مي او كاري لارك طونجونت دو 0 هو 0 دونك باش تعطينا بي او كاري سور 32 4 au carré 16 fois 2 32. Très bien. La troisième c'est 0 de 0 à ln 2 la racine de exponentielle x moins 2 dx. يعني كلشي باش يخدم معنا هادي هنايا غنديرو بوز قلت لكم فما كان الغاسين نقدروا نديرو بوز تي ايكال غاسين دو اكسبونسيال اكس موان 1 باغ اكزومبل مثلا تي او كاري باش تعطينا هي بلس 1 ايكال اكسبونسيال اكس دونك اكس هو ln تي او كاري بلس 1 هذه موجبة تي او كاري بلس 1 دونك دي اكس باش تعطينا الشغل ديال ln دو تي سو تي او كاري بلس 1 دي تي. سنا هادشي غنمشي نعوضوه هنايا سي اكس ايكال 0 دونك تي ايكال 0 سي اكس ايكال ln 2 دونك تي ايكال 1. لا عوضنا ب ln 2 اكسبونسيون من ln بيمشيو بقى لنا 2 موان 1 سي 1 غاسين 1 سي 1 هادي عوضناها بالتي و دي اكس اللي هو دو تي سور تي او كاري بلس 1 دي تي. دونك هذا اش غتعطينا
l'intégrale de 0 à 1 2 تي او كاري، هاد دو نخرجوه برا، هو 2 تي او كاري دي تي سيغ 1 بلس تي او كاري. تري بيان. إذا هنا غنزيدو واحد ونقصو واحد، هادي عامل ليهم، زدنا واحد ونقصنا واحد، عطينا 2 لانتيغرال دو 0 à 1 تي او كاري بلس 1 سيغ تي او كاري بلس 1 دي تي موان هاد دو عامل ليهم بجوج لانتيغرال دي تي سيغ 1 بلس تي او كاري. إذا غتعطينا هنايا هادي هي واحد 2 واحد ناقص 0 موان 2 لارك طونجونس من 0 حتى لواحد، لارك طونجونس دو 1 موان لارك طونجونس دو 0، هادي هي 0 هادي هي بي سور 4. تري بيان. إذا هنا عطينا 2 موان 2 فوا بي سور 4 اللي هي 2 موان بي سور 2. تري بيان. 2 موان بي سور 2 نقدرو نوحدو المقام، عطينا 4 موان بي سور 2. دونك هادي اللي تكون في مكان الجذر نقدرو نديرو بوز، الذي نديرو بوز تي هو الجذر، ولا نديرو بوز هداكشي اللي داخل الجذر حتى تقدر تخرجنا. نقدرو نجربو الميثود، لما خرجاتنا جاتنا طويلة نقدرو نبدلو الميثود آخر. هنايا عندنا هذا الرابع، l'intégral de moins 1 à 0 de 1 sur x plus 2 racine de x plus 1 sur x plus 2 dx. هنا قلنا لكم بأنه لا كان الغاسين دائما تنديرو بوز تي إيكال الغاسين كامل دو x plus 1 sur x plus 2. نجبدو x يعني نربعو كاري ونضربو في x plus 2 موان x plus 1 إيكال 0. دونك نعملو ب x نعمل تي كاري موان 1 بلس 2 تي او كاري موان 1 إيكال 0. دونك x اللي هو 1 موان 2 تي او كاري سور تي او كاري موان 1. نابليكو دي اكس كتساوي هاد الشقاق ديال هادي، يعني دالة على دالة، هادي بريم اللي هو موان 4 تي او كاري موان 1 موان هادي فوا هادي بريم 2 تي فوا 1 موان 2 تي او كاري سور تي او كاري موان 1 تي او كاري غنديرو دي تي اللي غتساوي لينا موان 4 تي 3 بلس 4 تي موان 2 تي بلس 4 تي 3 سور تي او كاري موان 0 تي او كاري. إذا 4 تي مشات لنا مع 4 تي و 4 تي 3 مع موان 4 تي 3 4 تي موان 2 تي هو 2 تي سور تي او كاري موان 0 تي او كاري دي تي. تخي بيان. هذا هو دي اكس. إذا دي اكس نشدوها نعوضوه هنايا. إذا الانتيغرال إذا كان اكس كتساوي ناقص 1 يعني تي هو 0، إذا كان اكس هو 0 تي هو غاسين ان دومي، الغاسين عليهم كاملين عوضنا ب 0 اكس. إذا 1 سور اكس باش نعوضوه ب اكس غنعوضوه بهذا اكس غنعوضوه ب 1 موان 2 تي او كاري سور تي او كاري موان 1 بليس 2. تري بيان. هذا عوضناه بالتي، والدي اكس قلنا هو 2 تي و 2 تي دي تي سور تي او كاري موان 1 تي او كاري. تري بيان. إذا غتعطينا هي 0 غاسين ان دومي. هاد دو نخرجوه برا باش ما يخلقلناش مشكل، فيما كان عندنا عدد نحاول نخرجوه برا باش ما نلقاوش مشكل. تي فوا تي هو تي او كاري دي تي. هادي غادي عاملة اليوم كاملين، ندير هادي غنضربوها هنايا، عطينا 1 موان 2 تي او كاري سور تي او كاري موان 1 فوا تي او كاري موان 1 تي او كاري بلس 2 فوا تي او كاري موان 1 تي او كاري غتساوي لينا 2 لانتيغرال دو 0 غاسين ان دومي تي او كاري دي تي سور. هنا غنختزلو بهادي مع هادي غتبقى لينا 1 موان 2 تي او كاري فاكتور دو تي او كاري موان 1 بلس 2 فاكتور دو تي او كاري موان 1 تي او كاري. إذا هنا نعملو مثلا بالتي او كاري موان 1 2 لانتيغرال دو 0 غاسين ان دومي تي او كاري دي تي سور تي او كاري موان 1 فاكتور 2 تي او كاري موان 1 فاكتور 2
ان موان دو تي او كاري بليس دو تي او كاري موان دو، يعني عملنا بالتي او كاري موان زا من هنا باش تبقى عندنا وحدة أخرى نضربوها في جوج في تي او كاري موان دو. دونك هادي مشات مع هادي، ان موان دو هي موان زا، تبقى لينا هي موان دو لانتيغرال، هاديك موان غنخرجو هنايا، دو زيرو ا راسين ان دومي تي او كاري دي تي سيغ تي او كاري موان زا. وحنا خرجنا في هادي ساهلة، نقصو واحد ونزيدو واحد، هادي تمشي مع هادي وصلنا واحد، نقدرو نكملو عليها ماشي مشكل. موان دو لانتيغرال دو زيرو راسين ان دومي، هادي على هادي وصلنا واحد بليس ان سيغ تي او كاري موان زا دي تي. وهذه بتطابق هامة، وبنديرو ا و بي عاوتاني وبتخرج لينا. دونك غتعطينا تساوي موان دو فوا غاسين ان دومي موان زيرو موان دو لانتيغرال دو زيرو غاسين ان دومي دي تي سيغ تي او كاري موان زا، هو تي موان زا فاكتور دو تي بلس ان. متطابقة هامة هادي باش نديرو ليها décomposition en éléments simples. 1 sur t moins 1 facteur de t plus 1 égale a sur t moins 1 plus b sur t plus 1 égale نوحدو المقام a t plus a plus b t moins b sur t moins 1 facteur de t plus 1. دونك البسط كيساوي المقام كيساوي المقام، دونك البسط كيساوي البسط، يعني هادشي كيساوي لنا واحد. a plus b facteur de t plus a moins b كتساوي واحد. هنا معندنا حتى شي تي، دونك هادي ا بلس بي كتساوي صفر. هنا عندنا هادي غتساوي لنا هادي ا موان بي كتساوي واحد، دونك ا ايكال موان بي، دونك موان دو بي ايكال ان. نبدل كو بي ايكال موان ان دومي صافي ا ايكال ان دومي، دونك بي هو موان ان دومي و ا هو ان دومي. دونك غنديرو لانتيغراسيون باش تعطينا الالين. هادي باش تعطينا لانتيغرال ديالها ديال هادي كتساوي ان دومي يعني لا فالور ابسولو دو تي موان ان دومي et la valeur absolue de t plus 1 غتساوي ان دومي. نعملو بان دومي من هنا ومن هنا، والالين موان الالين باش هداك الالين غادي يتحول لكسر تي بلس 1 بلس كونستانت. اذا هادي خرجناها غنضربها في جوج في موان جوج، درنا هادشي غيعطينا الطوطال غيعطينا موان دو خاصين ان سور دو موان دو في ان دومي، تمشي دو مع دو باش تخليك الالين تي موان ان سور تي بلس 1 بلس كونستانت. دونك اذا نشوفو هاد الاكزرسيس رقم 11، نحاولو نخدموه تا هو اكزرسيس رقم 11. l'intégrale de 2x plus 3 sur x au carré plus x plus 1 dx. خصنا نصيبو وحدة من هاد 4 باش نكوشيوها، يعني هذا واقيلا ديال الاكزام، يمكن كيكونو ديال الاكزام بزاف هادو. اولا عندنا نشوفو الديريفي ديال هادي ميمكنش نعملوها حيت دون سي عندها دلتا سالب، ميمكنش نعملوها دون اغ، ممكن نعملوها غير دون سي. المهم اللي غادي هادي هو 2x بلس 1، عندنا 2x خاصنا غير 1، هادي هي 2x، هاك 3 نفرقوها هي 1 بلس 2 x au carré plus x plus 1 dx. دونك هي لانتيغرال هادي غنخلوها بوحدها 2x بلس 1 x au carré plus x plus 1 dx بلس لانتيغرال دو 2 dx c'est x au carré plus x plus 1. هادي معروفة، هي لارك باردون هي الالين la valeur absolue de x au carré plus x plus 1 plus 2 l'intégrale de dx c'est x au carré plus x plus 1. هادي معروفة اش غتعطينا، غادي نخرجو في لارك طونجونت. دائما الا كان عندكم عدد على دالة من الدرجة الثانية ما كتقبلش حتى شي حل في اغ، يعني غتكون لارك طونجونت. دونك خرجناه من قبل، غنعاودو نديروه ماشي مشكل. الانتيغرال دي اكس سور اكس او كاري بلس اكس بلس 1. كنحاولو نكونو متطابقة هامة هنايا. دي اكس عندنا اكس او كاري اش خاصنا دو اكس، خاصنا نقسمو على دو باش نحافظو على المعادلة.
لا 2 مع 2 كتبقى لك غير إكس هي اللي عندنا هنايا، ضربنا في 2 كونا باش نكونو 2 إكس أو كاري زائد 2 فوا أ فوا بي. دابا هذا هو بي، خصنا نزيدو بي أس 2 ونقصو بي أس 2 بحال ما درنا والو، ونزيدو هاد الواحد اللي عندنا هنا باش نبقاو في المعادلة في الكيفالون. هاد دي إكس كتساوي دي إكس سيغ إكس زائد واحد على جوج لو تو أو كاري زائد واحد ناقص واحد على 4 هي زائد 3 على 4. نفس الميثود اللي كنديرو دائما خصنا نعملو بهاد 3 على 4، نعملو بها نخرجوها برا 3 على 4 لانتيغرال دي إكس سيغ إكس بلس أن دومي أو كاري سيغ 3 على 4 بلس أن. تخي بيان، إذا هاد 3 على واحد على 3 على 4 بتولي هي 4 على 3. لانتيغرال ديال دي إكس سيغ أنا غنوحدو المقام بجوج دو إكس بلس أن سيغ دو، وهادو غندخلهم في الجذر. الخط الكبير هو هذا غاسين تخوا سيغ دو لو تو أو كاري بلس أن، هاد أن اللي عندنا. دونك تخي بيان شحال غتساوي لينا هادي 4 على 3 لانتيغرال ديال دي إكس غنخصها تضرب هاد جوج سيغ دو إكس بلس أن سيغ غاسين تخوا لو تو أو كاري بلس أن. هنا غنديرو بوز نفس الميثود هي اللي كنديرو دائما، بوز تي إيكال دو إكس بلس أن سيغ غاسين تخوا امبليكو غاسين تخوا تي موان أن سيغ دو إيكال إكس. كنجبدو إكس باش نجبدو دي إكس نعوضوها حتى هي امبليكو دي إكس اللي هي غاسين كتساوي غاسين تخوا سيغ دو دي تي. إذا نمشي نعوضو هنايا 4 على 3 دي إكس هي غاسين تخوا سيغ دو دي تي. هنا زربت هنا شوية حيت لأنه هادشي درناه عاودناه بزاف ديال المرات. دي إكس هو غاسين تخوا سيغ دو دي تي، هذا عوضناه بالتي أو كاري بلس أن. دونك اش غتعطينا هي 4 على 3 غاسين 3 على جوج انتيغرال دي تي سيغ تي أو كاري بلس أن اللي هي غتمشي لينا جوج بقينا غاسين تخوا لارك طونجونت ديال تي بلس كونستونت. وشنو هو تي؟ تي هو 2 إكس بلس أن سيغ غاسين تخوا. دونك لانتيغرال جينيرال منساوش هاد الجوج خصنا نضربو فيها هاديك الساعة جوج في هادشي بتولي 4. دونك هاد لانتيغرال نسميوه إي مثلا، إي غيساوي لينا الإلين لا فالور أبسولي إلين لا فالور أبسولي دو إكس أو كاري بلس إكس بلس أن بلس دو فوا هادشي بلس دو فوا دو بلس 4 سيغ غاسين تخوا لارك طونجونت 2 إكس بلس أن سيغ غاسين تخوا بلس كونستونت. يعني غتكون الإجابة تقريبا رقم هي هادي الإجابة هادي. دونك هي هاديك صحيح إلين إكس أو كاري بلس إكس بلس أن بلس 4 سيغ غاسين تخوا لارك طونجونت 2 إكس بلس أن سيغ غاسين تخوا بلس كونستونت. دونك غتكون هي هادي. والسلام عليكم.